بمتابعينا ومشاهدينا الكرام في هذه الاطلاله. نهاية اسبوع موفقة للجميع، نتمنى تكونوا في افضل الاحوال داخل ارض الوطن وخارج بلدنا الحبيب، وانتم تلتقطون تستقبلون تواكبون وتتابعون هذه الحلقة. وبالصلاه والسلام على الحبيب المصطفى، على محمد خاتم الانبياء والمرسلين، على شفيع الانام ملاذ الورى، صلوا عليه وعلى اله وصحبه وسلموا تسليما. نحمد الله ونشكره حق الحمد والشكر والثناء على كل حال. من خلال الخلفية يتضح بانني ربما بغيت نستحضر يعني الصورة الاشهر، الصورة المعلومة، الصورة اللي كترمز للحدث ديال جيل زيد اللي هو الحدث الارفع في تاريخ كره القدم الوطنية على كل الفئات، في كل الفئات، اللي هو تتويج ابطال العالم كما مكتوبة campeão del mundo، champion يعني بطل العالم، واللي هو السي محمد وهبي اللي شاء السامي العالي ما بين اكتوبر 25 الى غاية مارس 26 يعرف ويكتب له بانه هو الربان ديال الاسود. لعل هاد الوليدات هادو ان شاء الله الرحمن الرحيم فيهم غيكون يعني بشير او يعني بشارة خير.